امام عاشور بيطالب ان هو يتساوى بزيزو وتريزيجيه في العقد بتاعه الجديد، والحقيقه ان مجلس الاداره هو السبب في كل ده، وهو اللي دخلنا في دوامه ما لهاش اي 30 لازمه. والمفروض من الموسم اللي جاي يبقى في سقف للرواتب، بعد كده ما حدش يعدي السقف ده، ما تبقاش بقى ايه سداح مداح كده وسايبها بقى على البحر وعلى المفتوح، واي حد ياخد اي حاجه، يقول لك عايز 100 تديله، ويقول لك عايز 50 تديله. المفروض انت كمجلس اداره تبقى عندك سقف للرواتب، وبتشوف اللاعب ده بياخد يعني بناء على وجهه نظرك انت بقى، بتشوف ان اللاعب ده ياخد كذا وده ياخد كذا وده ياخد كذا، وبعد كده اللي يرضى نشيله فوق دماغنا. انت مثلا كلاعب اخرك كان معايا 50 مليون، والله انت موافق يا ابن الناس هنشيلك فوق دماغنا وفي عينينا. انت مش موافق يبقى خلاص ربنا بقى يوفقك في نادي تاني، وايا كان هو اللاعب مين بقى، امام عاشور، زيزو، تريزيجيه، اي حد مش هيوافق بشروطك انت كمجلس اداره، تقول له مع السلامه هات عرض واتكل على الله وربنا يوفقك بعيد عننا. موافق بشروطي اشيلك فوق دماغي، علشان يبقى في نظام وفي سيستم. ما ينفعش بقى ايه ان انت بعد كده الموسم اللي جاي ده تسيبها بقى سلاح مداح، واي حد عايز اي حاجه تعملها له، لان كده الموضوع قلب حضانه بقى كمان احنا عندنا يعني. الموضوع كده بقى حضانه، بقى كل اللعيبه بتنافس من بعض، ده عايز زي ده، وده مش عايز يبقى ده احسن منه، وده باصص في رزق ده وده باصص في رزق ده. فانت لازم أن يبقى في عندك سقف للرواتب. اللاعب بعد كده تقول له مثلا انا شايف ان انت هتاخد 30 مليون، ده كتيرك يعني، ده اعلى حاجه انت هتاخدها 30 مليون، موافق يا ابني تمام، مش موافق يبقى مع الف سلامه. بس فاتمنى ده يحصل من الموسم الجاي عشان ما ندخلش في نفس القرف بتاع الموسم ده. سلام عليكم.